السلام عليكم، معكم منذر من قناة Infinity Gaming، واليوم رجعنا لكم مرة ثانية في لعبة Apex Legends. بصراحة انا متحمس كثير، ما ابغى اتكلم غير اني ابغى ادمج شباب. خلونا نرجع مرة اخرى ونختار اللاعب المفضل بالنسبة لي، هذا ال Pathfinder، ولكن هذا المرة سوف اغير الثياب ولابس انه. فكيف ممكن اغير؟ هذا جميل، هذا جميل يا شباب، انا ابغى هذا. ايوه اضغط يا حبيبي. شوف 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 الاحمر المولع، شوفوا الاحمر المولع. ايوه متحمس، ايوه شوف الرقصة، شوف الرقصة، يا ساتر عليك. طيب شباب، this is Apex. بصراحة أنا يعني صرت من المحبين هذه اللعبة. okay، نحن كم شخص اليوم؟ لا يا راجل، شخصين ليه؟ معناته ان شاء الله سوف نكون الاول بلا شك. I just polished my grapple. Break a leg. Mine are made of steel. حطينا. ايه حصل ايه؟ حصل ايه؟ okay. الثالث ما معانا، حلوش، ليش اختار يعني؟ انت دقق. لا لا لا، ايوه دقق mute. مش عاوز حزار. شوف انا قاتل 8، لكن هذا المرة اوعدكم سوف اقتل 8 في game واحد. ترقبوا. ايوه في character جديد في موسم الثاني. اعطيني انا ال jump master يا شباب. Yo yo، هيا بنا هنا فوق ديناصور. هنا هنا، ايوه هنا هنا. Seclusion هنا. I hear ya. Yes. Let's go. Let's go, man. I love this part. وين زحمة يا ناس؟ زحمة يا ناس. Okay. Okay، نحن متجهين غربا، south. South، على رقم 175. لا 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 لا. زحمة زحمة. زحمة زحمة. زحمة يا حمار. ايه ده؟ يا اخي ذا معفن والله. انا ال jump master يا شباب. لا تقول حط طلع. Okay ما حط طلع. ايوه حبايبي فين بدكم؟ انا اقول هنا غاوي. لا هنا بعيد. هنا؟ لا هنا بعيد. وين؟ هنا في الديناصور. الله عليك الديناصور. شو عم تعمل؟ أنا بنزلكم شباب هنا. Okay راضين؟ يلا. أيوه شوف هذا ال land اللي يسموه ال land السحري. يعني إذا أنت تسوي ال land بهذه الطريقة راح تكون من الأوائل، مش ولا بد يعني. شوف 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 شوفوا كيف هذا يسمى ال land العصفوري. هذا كذا أنت تكون يعني، شوفوا شوفوا كيف. الله عليك الله عليك. ايوه ايوه. لا يا حبيبي لا. ايوه شليته. ايوه ايوه سلاح. الله عليك حصلت division شباب، حصلت division. Extended heavy mag. شباب هذا اللعب حالي، هذا اللعب حالي شباب. لا يا معفن والله كلهم جوعانين، كلهم يبغوا يلوتوا. تلويد time. ايوه level 1. هيا بنا يا team. شباب اوعدكم هذا ال game اذا ما الاول ها اذا ما الاول اكيد الاول. شوفوا كيف هذا سريع يا اخي، سريع المعفن هذا. لا ما قلت to reload يا اخي، ما عندي رصاص انا. ايوه هذا ورا هذا شباب، ورا هذا، ورا هذا. Marking our surroundings. Marking our surroundings يعني نسوي تتبع. Hostile close. ايوه هنا. Contact with hostile. Contact with hostile. انا بروح له، انا بكون اول واحد شباب. انا سوف افتتح هذه الاولمبيات. وينهم؟ وين ال hostile يا معفن؟ تقول لي hostile وما اشوف حد يا غراب. ايوه ايوه عم اسمع صوت. شيل، شوف الجلد. شوفوا الجلد شباب. 2000 years later. أعزائي المشاهدين من كل مكان، أعزائي المشاهدين في كل مكان، رجعنا لكم مرة أخرى في لعبة Apex Legend. وها هنا معلق. Okay أنا آخر واحد. ليش يا أخي ما حد يشيل ال Pathfinder شباب؟ أنا أريد ال Pathfinder هنا. أيوه أنا هنا، أيوه أنا، أيوه أنتي كذا ما شاء الله عليش. أيوه حبيبي، شوف الشعر، شوف الشعر، الشعر متعوب عليه شباب. اندومي، اندومي، لا اله الا الله. ايوه ايوه ايوه، شوفوا هذا الوطن، هذا البطل، هذا اللي راح يجيب ال game يا شباب، هذا اللي راح يجيب الانتصار. ايوه طبعا انا يعني ال noob اللي ما شاء الله عليه، قاتل 8. Introducing your الله عليك. شوف هذا هم الأبطال الشجعان. الله عليك، أنا ال game master يا شباب، فوش تتوقع من ال game يعني؟ أكيد أكيد ومش ولا بد. وين وين؟ لا يا حبيبي هنا زحمة كثير. أنا أقول نهبط هنا، إيش رأيكم؟ أيوه نط، يلا نط. أيوه شوف كلنا نحن أحمر، يعني نحن خطر، فهمتوا كيف؟ دائما اللون الأحمر يشير على الخطورة والخطر، يشير على الدماء. This is لا لا وين رايحين يا حلوين؟ ما اتفقناش على كده. لا موجودين، هم يبشرون ان هم موجودين، ولكن ما عجبهم ال land مالي. هاي ما علينا حبيبي، اللي ما يعجبه ممكن ينصرف. طبعا هنا في loot. ايوه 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 يا حبيبي، شوف ال loot يا حبيبي، ما شاء الله على ال loot. الله اكبر. ايوه والله قلبي كان حاسس، قلبي كان حاسس. شنو هذا؟ الله عليك. لا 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 تروح الطياره. ايوه لا لا ارجع ارجع. ايوه والله حرام عليكم، حرام عليكم. اخرت ال pistol، اخرت ال pistol يا ساده. ايوه لا لا احتاج هنا، ايوه احتاج هنا. الله عليك، الله عليك. شوفوا شوفوا هذا الاغراض يا شباب. اوعدكم ان هذا ال game راح يكون game خرافي. من شفت حد؟ وينه؟ وين هذا؟ هاتيهولي. ايش ذا المكان؟ مصفاي. وين؟ ايوه لا ما احتاج، ما احتاج. لا شنطتي مليانة يا حبيبي. شنو هذا؟ Do you see the map? We're spread out quite far. صح. R301 here. يلا يلا يا شباب نلوت. ايوه احتاج شنطة، احتاج الى شنطة شباب، ما احتاج هذيلا. Long bow شباب، هذا ال long bow اللي يعرف يستخدمه تراها. ايوه قلبي كان حاسس. الله عليك، لكن انا Body عندي shield here. Level 3. Level 3 يا شباب، level 3 يا شباب. شوفوا هذا ال long bow شباب، 1 minute شوفوا. before the ring closes. We have شوفوا هذا. time. روح شيل هذاك، ايوه روح شيله. ايش دعوه يا معلم؟ اكو شيء هنا؟ ما اكو شيء. The ring is close. ايوه لا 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 لا، قصدي على فوق انا New kill leader, friend. يا معفن فوق. ايوه سمعت صوت طلق. 3-0, bring close. وين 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 ال 3 0 يا ولد؟ جاكم جاكم القتيلي. شوفوا The ring's closed. ابغى بس ابغى اشوف راس بني ادم. هذا وين؟ هذا وين؟ اكو احد هنا؟ Warning. Ring closing. وين؟ Half the squads remain. Use the map as your guide. The ring is moving. The ring is moving. Okay شباب ركزوا. في واحد، في واحد معفن موجود Target over بعيد. there. وين وين؟ ايوه شوفوا هذا في scope يستشعر الذباب. شوفوا شباب هنا واحد، هذا واحد، Care package being delivered. هذا واحد. Care package on high. وين؟ ايوه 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 هنا واحد بعد. الله عليك. لا Reduces recoil. I am taking fire, friends. شوف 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 شوف. ويو. I could use that. Let's go this way. شباب ارتبكم انا. Who's ready to fly on a zip line? I am. من مستعد؟ فين؟ فينك يلا؟ لا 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 لا، الديناصور يا شباب، الديناصور يا شباب. وين يا رجلك؟ شوف. لا! انه الشردة يا رجل. فينك يا معفن؟ Eat lead. Hop in the chimney. Oscar Mike, I'm spotted. ليش؟ I'm down. Need a medic. 10 squad باقين شباب، 10 squad باقين. ايوه احتاج اعبي health. Giving my shields a recharge. احتاج اعبي health. مات. ايوه فين مت؟ لا لا ايوه اسمع صوت. لا يا ولد. I am down. شوف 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 شوف. No, God! لا يا حبيبي، ايه المعفن ده؟ Lose your cool, then you lose your head. ايه المعفن ده؟ ايوه بقى واحد شباب، بقى واحد. في امل ان شاء الله. Round two. لا تتركني، Down. لا تتركني وحيدا. في حد وراك يا حبيبي، في صوت. انا لا دي مين. طيب شباب، اتمنى ان عجبك الفيديو. ايه ده؟ عم يتمرضغوا. طيب انا بطلع علشان انهي حلقتي لليوم. شباب اتمنى انكم استمتعتوا في اللعبة. صراحة انا تمرضغت كثير في هذا اللعبة، فاتمنى اللي يعرف يلعبها يترك لنا في ال description. وهذا كان حلقتي لليوم، سلام.